بتختلف أعراض الحمل من أم للتانية، وفي الشهور الأخيرة من الحمل بيستمر الجنين في النمو وبتزداد الأنسجة الدهنية، وفي المقابل بيستمر الرحم في التمدد علشان يتسع الجنين، وده بتحس بيه الأم عن طريق ألم شديد في منطقة أسفل الظهر والحوض كل ما اقترب ميعاد الولادة، وبتزداد حركة الجنين داخل الرحم كل ما اقترب ميعاد الولادة، فبيتقلب باستمرار وده بتشعر به الأم. ولما بيجي ميعاد الولادة بتكون رأس الجنين موجهة ناحية عنق الرحم استعدادا للنزول، فده بيقلل من ضغط الجنين على الحجاب الحاجز، والحجاب الحاجز عبارة عن عضلة بتفصل بين منطقة الصدر ومنطقة البطن، فده بيسهل شوية من عملية التنفس للأم. ولكن على الجانب الآخر بيضغط الجنين على المثانة البولية للأم، فبتزيد عدد مرات التبول، وبيعتبر توجه رأس الجنين ناحية الرحم هي الحالة الأمثل للولادة الطبيعية، لأن وضعية الطفل ممكن تختلف، فبنلجأ ساعتها للولادة القيصرية، واللي اتكلمنا عنها بالتفصيل في فيديو قبل كده. وفي الفيديو ده هنتكلم عن مراحل عملية الولادة الطبيعية بالتفصيل، كمان هنتكلم عن مميزات وعيوب الولادة الطبيعية واللي بنفضلها عن الولادة القيصرية. كل ده وأكتر يلا بينا. تعتبر رئة الجنين هي آخر عضو بيكتمل نموه أثناء الحمل، واللي بتبدأ في النمو بداية من الأسبوع الرابع من الحمل، وبيكتمل نمو رئة الجنين في الأسابيع الأخيرة من الحمل. واتكلمنا عن مراحل نمو الجنين طول فترة الحمل في فيديو قبل كده هسيبهولك في وصف الفيديو. بتنمو رئة الجنين وبتفرز مادة دهنية اسمها السيرفاكتنت علشان تخلي الحويصلات الهوائية منتفخة دايما وتمنعها من الانهيار، وتكون مستعدة لاستقبال الهواء عند ولادة الطفل. والحويصلات دي هي اللي بيحصل فيها تبادل الغازات بين الجسم والهواء الخارجي، ولو المادة دي ما اتفرزتش أو قل إنتاجها زي في حالات الولادة المبكرة، أو في حالة إن الأم كانت بتاخد أدوية معينة بتقلل من كمية المادة دي زي بعض الأدوية المضادة للالتهابات وبعض الأدوية المضادة للاكتئاب، بتحصل مشاكل كتيرة جدا في تنفس الطفل واللي ممكن تؤدي للوفاة. وفي الأسابيع الأخيرة من الحمل بيتمرن الجنين على التنفس بحركات معينة، واللي بتكون عبارة عن انقباضات متتالية ومنتظمة في الحجاب الحاجز وفي عضلات الصدر، وده بيساعد الرئة على النمو والتطور والاستعداد للتنفس بعد الولادة. وبتتكون الولادة الطبيعية من 3 مراحل، واللي فيها بيقوم الرحم بعدة انقباضات استعدادا لنزول الجنين، والانقباضات دي بتكون مؤلمة للأم وبتزداد تدريجيا في الشدة كل ما اقترب ميعاد الولادة، وبتستغرق المرحلة الأولى من 12 ل 18 ساعة. كمان بتزداد الانقباضات في عنق الرحم فبتؤدي لاتساعه. بعد كده بتبتدي تنزل إفرازات دموية من المهبل واللي بنسميها العلامة، وده دليل على إن الولادة هتحصل في الوقت ده. وبينفجر الكيس الأمنيوسي وبينزل السائل اللي كان عايش فيه الطفل وبيحميه، ولو منفجرش بيقوم الدكتور بعمل ثقب في الكيس ده باستخدام أداة معقمة، وبيزداد إفراز هرمون الريلاكسين، وده بيساعد في نزول الجنين عن طريق إنه بيعمل ارتخاء في العضلات والأربطة اللي موجودة في منطقة الحوض. وبكده تكون انتهت المرحلة الأولى. بعد كده بتبتدي المرحلة التانية واللي بتستغرق من 20 دقيقة لساعتين، وفي المرحلة دي بيتسع عنق الرحم لحوالي 10 سنتي، وبتبتدي رأس الطفل في إنها تسقط في قناة الولادة، وبعدها بتدور رأس الطفل بشكل معين علشان تاخد وضعية الولادة. وهنا الرحم بينقسم لجزئين، جزء نشط علشان ينقبض ويدفع الطفل لبره، وجزء خامل بيفضل مسترخي علشان يسمح للطفل بالنزول. وفي المرحلة دي بتظهر رأس الطفل من الخارج، وعلى طول بتبتدي قناة الولادة إنها تتسع علشان تسمح بمرور رأس الطفل. ونسيج المهبل مرن بشكل كبير جدا، وده لأنه بيحتوي على كمية كبيرة من الألياف المرنة اللي بتسمح له بالتمدد وبتحميه من التمزق. وبيبتدي الدكتور أو الممرضة إنهم يطلبوا من الأم إنها تعمل عملية حزق أو دفع للطفل، لأن ده بيساعد بشكل كبير جدا في نزول الطفل. وبيطلبوا منها إنها تستريح وتاخد نفس ما بين كل انقباضة والتانية. ولو كانت دي أول عملية ولادة للأم، أو لو كانت فتحة المهبل ضيقة، بيقوم الدكتور بعمل فتحة في المنتصف أو على أحد الجوانب واللي بنسميها شق العجان، علشان يقوم بتوسيع فتحة المهبل ويساعد في نزول الطفل. وبعد خروج الرأس من المهبل بيبتدي جسم الطفل إنه يلف بشكل معين علشان يساعد على نزول الكتفين، والكتفين هما أعرض جزء في جسم الطفل،
ولما بينزل الكتفين باقي الجسم بينزل بسهولة. وبعد نزول الطفل من قناة الولادة بتحصل تغيرات كتيرة في الجهاز التنفسي للطفل، زي انه بدل ما كان بيحصل على الاكسجين من المشيمة بقى يتنفسه مباشرة من الهواء الخارجي عن طريق الرئتين. وبعد كده بيقوم الدكتور بوضع مشبكين على الحبل السري وبيقطعه، وده بعد ما بتتوقف النبضات اللي كانت موجودة في الحبل السري. وبينصح انه تتم عملية القطع دي في خلال من 30 ل 60 ثانية بعد نزول الطفل من قناة الولادة، وبكده تكون انتهت المرحلة التانية. اما المرحلة التالتة خاصة بولادة المشيمة، واللي بتستغرق في نزولها من 5 دقايق ل 30 دقيقة. والمشيمة عبارة عن عضو دائري مسطح الشكل بينمو في جدار الرحم، وبيخرج منها الحبل السري اللي بيتصل بالجنين، وهي اللي كانت مسؤولة عن توصيل الأكسجين والعناصر الغذائية للجنين طول فترة الحمل. وكمان هي اللي كانت بتتخلص من الفضلات اللي موجودة في دم الطفل، وطبعا ممنوع اننا نسحبها، لازم هي تنزل لوحدها. واللي بيساعدها في النزول هي الانقباضات الخفيفة اللي بتبقى لسه موجودة في الرحم. ومع نزول المشيمة تكون اكتملت عملية الولادة الطبيعية. وبيقوم الدكتور بتقييم حالة المولود بناء على وزنه وعلى بعض العلامات الحيوية، زي معدل التنفس ومعدل ضربات القلب ولون جلد الطفل. وبعد انتهاء عملية الولادة بتبدأ مرحلة النفاس، واللي بتستمر حتى 6 أسابيع بعد الولادة. وبيتعافى جسم الأم في الفترة دي، وبيتم إفراز هرمونات معينة زي هرمون الأكسيتوسين، واللي بيساعد على تقلص الرحم لحجمه الطبيعي مرة تانية. وبتنزل إفرازات من المهبل طول الفترة دي، واللي بتكون عبارة عن دم ومخاط وأنسجة تانية متبقية من بطانة الرحم. وبيتعافى رحم الأم وباقي أجهزة الجسم طول الفترة دي. وبالنسبة لمميزات الولادة الطبيعية عن الولادة القيصرية، رقم 1 هو إن كمية الدم اللي بتفقد أثناء الولادة الطبيعية بتكون أقل بكتير من كمية الدم اللي بتفقد أثناء الولادة القيصرية. ورقم 2 أثناء نزول الطفل في الولادة الطبيعية بيحصل تلامس بينه وبين البكتيريا اللي موجودة في قناة الولادة، فده بيقوي من جهازه المناعي. ومن المهم جدا ان يحصل اتصال مباشر بين الطفل والام بعد الولادة مباشرة، لان ده بيساعد في تنظيم درجة حرارة المولود. لان الطفل لما بيكون لسه مولود بيكون في طبقة رقيقة من الدهون تحت الجلد، واللي مش بتوفر عزل حراري كافي للمولود، فبالتالي اتصاله المباشر مع الام هيساعد بشكل كبير في تنظيم حرارته. كمان ده بيساعد في إفراز الأم لهرمون البرولاكتين، واللي بيحفز غدد الثدي على إنتاج اللبن لبدء عملية الرضاعة. كمان شم الطفل لرائحة الأم بيحسن من العلاقة العاطفية بين الأم وابنها، وبيفرز هرمونات في جسم الأم زي هرمون الأكسيتوسين والإندورفين، واللي بيساعد على الاسترخاء وتقليل التوتر والشعور بالسعادة. كمان في الولادة الطبيعية بنتجنب المخاطر اللي ممكن تحصل أثناء عملية التخدير. وفي الولادة الطبيعية بتكون عملية استشفاء الأم أسرع بكتير من الولادة القيصرية. أما بالنسبة لعيوب الولادة الطبيعية، أول عيب وهي إن الولادة الطبيعية بتحتاج وقت أطول، وبتحتاج مجهود كبير من الأم، وبتسبب ألم شديد ليها. وتاني عيب وهو إن بيحصل ارتخاء في عضلات المهبل، وكمان بيكون في خطر حدوث تمزق. وكمان لو كانت الأم حامل بتوأم بيكون في احتمال وفاة أحد الأجنة. كمان بيكون في التهاب في منطقة الفخذ لبضعة أيام، وبيكون في احتمال حدوث ضعف في عضلات الفخذ. ولكن مع تقدم الطب ووسائل الولادة العيوب دي قلت بشكل كبير جدا وتكاد تكون مش موجودة. لو عندك أي سؤال اكتبه لنا تحت في الكومنتس، وما تنساش تشترك في القناة وتعمل لايك وشير للفيديو علشان غيرك يستفيد. سلام.